أطلق الفنان المغربي سعد المجرد مساء أمس الجمعة أغنيته الجديدة بعنوان غزالي على قناته الرسمية في اليوتيوب، ليصل عدد المشاهدات خلال 24 ساعة إلى حوالي 10 ملايين مشاهدة. وصعدت الأغنية إلى الفيديوهات أكثر شعبية في أغلب الدول العربية وكذلك الأوروبية، وهي كالآتي: غزالي غزالي جمال ومعادي ضحك لي وخلاني مجنون راه سطاني بحالي يا حالي شكون اللي حاسب حالي غيرو ما يحلالي وجيبوا لي غزالي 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 جمال ومعادي ضحك لي وخلاني مجنون راه سطاني وحالي. ليصلكم جديد الأخبار، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ولدعمنا اضغطوا على زر لايك واتركوا رأيكم في تعليق، وشكرا على المشاهدة.